Happy عيد. يابا، وهاي توسعات يابا. اخذنا المكان واشترينا كل الاغراض اللي بيه. اول شيء سوينا اجتماع ووزعنا الشغل بالتساوي. عبد الله والله صراحة ما اعرف شنو دا يسوي. عملية تنظيف وتلميع وترتيب. لا لا، شغلة صراحة. دعاء دا تسوي inventory لكل الشغلات الموجودة بالمكان. قاعدين نسوي جرد للاشياء اللي موجودة هنا. عبد الملك دا يصمم المكان الى تصميم جديد. اي طبعا طبعا طبعا. خلوني اشوفكم المطبخ. حلو من جوا بس يحتاج صيانة هائله، تبديل كل الاجهزة الموجوده، ثلاجات، فريزرات وافران وطباخات، كله تبديل وشلع. بس انا عندي اهم شيء الساحبه تكون شغاله. راح نجربها. الحمد لله شغالة زين، بس هم تحتاج صيانه. شغل شغل هاي، شغل هاي عبد الملك. المكان اللي بالنص راح يكون مكان تطوير الوصفات وتصوير الفيديوهات، هذا راح يفيدكم المكان. اما المكان هذا راح يكون مكان صناعة المعجنات والحلويات، وهذه حتى نخلي فطور عندنا في يابا. اما المطبخ راح يكون هو هذا المطبخ الرئيسي، وراح يجهز مطبخ يابا القديم، فبالتالي نقدر نسوي كميات اكل اكبر وجوده افضل. يابا، اريد من عندكم افكار جديدة لل design، شنو تقترحون علينا؟ في امان الله. يابا، عيد مبارك. اروح ابدل وجهي. احنا عيدنا انه احنا نسوي لكم العيد. اول يوم عيد احنا عندنا اول يوم معركة في المطبخ، ف جاهزين لها. يلا، عيدكم مبارك. طب المطبخ نشيك. السلام عليكم، عيد مبارك. مبارك. تيجي عيد مبارك، عيد مبارك all. Where is the staff? They are in a break. Finished almost. They are in a break. يلا، good good good. هاي كل شيء تجهز عليه، الباركودات والاستيكرات. هذا البصل مثلا مخلل، هاي ملاعيب العيد هنا، القارنشات هاي هنا، سكورة و chives جوا ثلج ومي حتى يبقى fresh. بالازدحام شو نسوي؟ الكاسات مال السلطة كلها تتعبى وتنوزن وتنحط هنا. من يجي ال order يطلعوها، يحطون عليها الصوصات والباذنجان الاسود والترتيب حتى سريع سريع، وتبقى الكاسه باردة، فلما تجيك السلطة تكون كلش باردة. هنا عندنا هاي heat cabinet، هاي هنا تبقى حرارة حافظتها. هاي جدوره مال دولمه، كل دولمه عليها الكود مالتها والشيف اللي سواها وشنو المكونات مالتها، نباتيه، لحم لو دجاج. وهذا جبس الكراده، هذا جبس البرجر. شوي شوي بدنا نتطور. قبل كانت هوسه ويجي عيد ونجهز كميات كبيره، هسه لا، عندنا كميات كبيرة كلش سهله، لان صار عندنا system وتطورنا ونعرف شو نسوي قبل وشو نسوي بعد، وفريقه متعلم. جماعة الصالة مسحوا القاع ورتبوا كل شيء وحطوا ال setup، يحطون هاي الاطباق كلها ويا شطل وكلينكس وترتيبات كل مكان، وجهزوا كل شيء. بس احنا جاهزين نفتح الباب ب 12، نفتح بعد، دولة بس طلعوا.